البنات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحابي خير؟ الامور هانيه؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال وبصحه جيده. انا البنات غنقدم معكم واحد السليلو صراحه كيجي خطير البنات. هنا كما كتشوفوا معايا المكونات، هنا كنحمر الجنجله، غير بغيت نسخنو الجنجله البنات. هنا كما كتشوفوا معايا حمرته في الفران. دابا غير بغيت نسخنو باش نطحنو يجيني بحال الشكل ديال الاملو، نطحنو في مونينيكس. هنا كما كتشوفوا معايا اللوز حتى هو اللي حتى هو حمرته في الفران. صراحه كيجي اللوز خطير، يعني كلشي هاد المكونات اللي كتشوفوا معايا حمرتهم البنات في الفران. وهنا البنات كما كتشوفوا معايا يعني كلشي المكونات، وكاين هنا إلان، يعني كاع المكونات البنات اللي كتشوفوا معايا حمرتهم في الفران. وهنا عندي كاوكاو اللي حتى هو حمرته في الفران. هنا كما كتشوفوا معايا درت الحراره ناقصه وشعلت عليه من الفوق ومن التحت، وكنرد ليه البال باش ما يتحرقش ليا، يعني تجي الطيبه مقاده. وهنا البنات عندي السوجه، هنا كما كتشوفوا معايا عندي السوجه حتى هي نحمرها في الفران. وهنا البنات حيدت هاد شويه ديال اللوز. هنا كما كتشوفوا معايا حيدت هاد شويه ديال اللوز، محيت نخليه هذا يتكرمل. يعني بغيت نوريكم غير كي كيجي من الوسط. هانتوما البنات، يعني كيجي صراحه كيجي زوين بزاف. من بعد ما رجعت لكم جيت باش نشارك معكم الطريقه باش نحصل على هذه العقده ديال اللوز. يعني على هذا الشكل تجينا يعني اللوز اولا الجنجله اللي طلق لينا الزيت ديالو، يعني ونحصلوا على الشكل، نحصلوا على القوام على هذا الشكل. وهنا البنات جيت باش نشارك معكم الطريقه ديال الجنجله، يعني باش تطلق لينا باش الجنجله اللي تطلق لينا الزيوت ديالو، ونستافدوا صراحه من الزيوت اللي كاينين في هذه المكونات. ونبدا معكم على بركه الله.
كتشوفوا معايا يعني كيجي الجنجله ديالنا يعني طلق الزيوت اللي فيه. هنا كما كتشوفوا معايا كيجي الشكل ديالو على هذا الشكل، يعني طلق كاع الزيوت اللي فيه. ومن هنا نستافدوا من الفوائد ديال الزيت اللي كاينه كما قلت لكم في هذه المكونات. المهم من بعد ما نكمل الجنجله اللي عندي والتكاوكا وندير ليه نفس الطريقه، يعني هادو 3 ديال المكونات. عندنا هنا الجنجله اللي يعني غنطحنوا على هذا الشكل، يعني حتى نحصل على هذا القوام. يعني اللوز ديجا طحنته، يعني درت نص كيلو اللوز، يعني قسمته على جوج. الرابعه درت ليها على هذا الشكل، خليتها على هذا الشكل، يعني طحنتها مزيان. والرابعه الاخرى نطحنها، يعني تكون مهرمشه باش نخلط بها سلو. وهنا البنات كما كتشوفوا معايا وكاوكاو حتى هو ندير ليه نفس الطريقه. وخليكم مع تتمه الفيديو. البنات هنا كما كتشوفوا معايا من بعد ما طحنت كلشي، يعني كما كتشوفوا معايا وكاينه الزبده. وهنا المكونات اللي شفتوا معايا، وزدت دابا النفاه وحبه حلاوه وقبيصه ديال الملح. وهنا عندي البنات سكر كلاصي، يعني لكم الاختيار صراحه. انا وهنا عندي البنات الدقيق، صراحه ما شاركتوش معكم، درت هنا كيلو ديال الدقيق، يعني قليته بحال هكا في المقله. صراحه انا في السليلو ديالي معتمده غير على الكوفيه هنا كما كتشوفوا معايا. وبلاصه الزبده كندير الزيت، كنجمع السليلو بالزيت. وبلاصه سكر كلاصه كندير العسل. هادشي صراحه انا كندير في السليلو كيجي صراحه زوين. وانما حتى هاد الطريقه كيجي السليلو معلق، وكيجي خصوصا ملي طحنا اللوز على شكل املو، يعني كما كتشوفوا. يعني غنستافدوا من دوك الزيوت اللي طلق لينا هو والجنجلان وكاوكاو. يعني هادو 3 الحوايج ضروري ديروا لهم البنات بحال هكا. هنا البنات خديت نص كيلو ديال اللوز، النص درت ليه على شكل املو، والنص يعني كما شفتوا معايا حمرته في الفران وهرمشته، لا هو لا كاوكاو. والجنجله طحنته كامل. وهنا عندي كاوكاو، درت جوج الانواع، درت الاحمر داك كاوكاو الصغير، ودرت الاخر الكبير هو هذا اللي طحنته مزيان. المهم نبدا على بركه الله. هنا عندي البانيو فاش نخلط هاد المكونات. صراحه ما تقدنيش القصريه، ما تقدنيش، وقلت نجمع يعني نديرهم في بانيو باش ندلكهم على خاطري ونتلاقى معكم من بعد. هنا البنات نبداو على بركه الله. هنا درت الدقيق، يعني كيجي اللون ديالو تحمروها البنات مزيان غير في المقله كما كتشوفوا معايا. اللون ديالو يجي على هذا الشكل، خدا داك اللون ذهبي. وهنا عندنا البنات الشوفان، يعني تاخذوا نص كيلو ديال الشوفان، حتى هو كيجي في سليلو كيجي زوين. نقيته مزيان وحمرته حتى هو غير في المقله. هنا البنات عندي الصوجه اللي حتى هي حمرتها. هنا عندي زريعه الكتان، راه شفتوا معايا هاد المكونات كلهم كيفاش درت لهم حتى حمرتهم. وهنا البنات عندي إلان، كما كتعرفوا المنافع ديال إلان زوين بزاف، يعني من الاحسن تكثروه في السليلو. صراحه انا درت كيلو ديال إلان. يعني هنا كما كتشوفوا معايا البنات غنخلط كلشي ان شاء الله. ندير كلشي وعاد نخلط. وهنا كما كتشوفوا معايا نبداو
هنا سليلو هذا كاوكاو، سمحوا لي. انا راه درت جوج البنات، درت داك الاحمر ودرت الاخر العادي. نديرو الجنجله اللي هرمشناه. عرفتي البنات الا حمرتو في هذا اللوز، سمحوا لي، اللوز الا حمرتوه بهذه الطريقه اللي شفتوا معايا في الفران كيجي صراحه المذاق ديالو خطير، ما تشبعوش منه. هنا كاوكاو اللي تا هو طحنتو على شكل املو. نديرو الملحه، ضروري البنات ما ديروا الملحه. وهنا النافع وحبه حلاوه. الا عندكم الكرويه يمكن لكم ديروها. وهنا البنات غندير هنا الجنجله كما كتشوفوا معايا كيطلق الزيت ديالو، وصراحه زوين بهذه الطريقه. هانتوما البنات يعني هذا تزيدوا ليه مازال غير شويه العسل. هانتوما حصلتوا على املو ديالكم. وضروري ما تكون عندكم شي ماكينه اللي غطحن لكم جميع هاد المكونات. صراحه انا هاد الماكينه اللي شفتوا معايا يلا جابها راجلي ونفعتني صراحه، خصوصا انا بغيت نحصل على هاد اللوز، بغيت نحصل عليه على شكل املو. صراحه نفعتني، طحنات ليا جميع المكونات. راه موجودين كاينين حتى في مرجان البنات. هاد لا مارك اللي شفتوا معايا كاينه حتى في مرجان وزوينه صراحه، يعني كطحن لكم كلشي. وهنا ان شاء الله غنرمل كاع هاد المكونات اللي كتشوفوا معايا ونتلاقى معكم من بعد. هنا البنات من بعد ما دلكت مزيان هاد المكونات، خصكم تدلكوهم مزيان باش كلشي يتجانس مع بعضياتهم. ودابا البنات غنضيف الباكيه ديال الكوفيه، يعني غنقطعها بالمقص ونتلاقى معكم. المهم غنضيف ليها كما كتعرفوا المنافع ديال الكوفيه راه زوينه بزاف. يمكن لكم يعني تجيبوها في رمضان، يعني بحال دابا السحور تخلطوها مع الحليب وتشربوها. صراحه كتكون مفيده بزاف وصراحه زوينه. وهنا البنات غنضيف السكر كلاصي، يعني نتوما تحكموا في المذاق. ودابا غنجمع البنات بالزبده، سمحوا لي. دابا نجمع بالزبده اللي ذوبتها، يعني تذوبوها مزيان. الا خصني مازال الزبده راه غنزيد. المهم على هذه الطريقه. هنا نجمع كلشي وخليكم معايا حتى الاخر ديال لا فيديو ان شاء الله.
من بعد البنات ما جمعت سليلو ديالي اولا السفوف، كل واحد صراحه اش كيقول لي. المهم زينتوني بهذه الطريقه، لكم الاختيار. والكميه اللي بقات ليا نديرها البنات في السطل. المهم هنا البنات كما كتشوفوا معايا درت ليه هنا الكوك اولا ديروا سكر كلاصي، وهنا درت رقائق اللوز. هنا صراحه غير باش يجي ديكور باش نصور لكم. هادو الا جاب الله بغيتو تقدموا بهذه الطريقه، تحمروا هاد رقائق اللوز هنا، تحمروهم وتزينوا بهم السلو ديالكم. كاين اللي كيديروا في حتى الا كاين عندكم داك الطبسيل اللي كتكون فيه الغطايات، تقادوا سليلو ديالكم يعني من غير ما ديروه في السطل، ديروه غير في شيمور اللي يكون مغطي. صراحه كيكون زوين وحتى فيه المذاق واعر. واسمحوا لي البنات، بغيت غير نقول لكم بالنسبه قلت لكم في الفيديو، قلت لكم نص كيلو ديال اللوز درت البنات كيلو، يعني درت كيلو ديال اللوز، كيلو ديال الكاوكاو، ودرت المكونات الاخرى هذا الا درت حتى هو كيلو، والمكونات الاخرين درتها نص كيلو. المهم هذا هو الشكل النهائي ديالو. صراحه كيجي لذيذ وكيجي معلك وكيجي زوين. هنا كما كتشوفوا معايا كنقرب لكم الصوره. المهم هذا هو الشكل النهائي ديالو. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وشكرا لكم بزاف بزاف. واللي مازال ما شاركش في القناه ديالي ما ينساش يضغط على داك الزر الاحمر سبسكرايب. وإلا عجبكم محتوى القناه وإلا عجبكم الفيديو، ما تنساوش تخليو ليا شي لايك زوين بحالكم، وتخليو ليا شي كومونتير. وشكرا لكم بزاف بزاف. حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. مع السلامه.